السلام عليكم l'équipe، كيما على بالكم عندنا تحدي مع كورتكس. انا décidé ت ندير فيها بوراكه géante وندبروا راسنا كيفاش نخدموها ونقليوها ونخرجوها وتصدق ونقطروها وندوقوها باذن الله، وان شاء الله تصدق. هنا الفارينه مع الماء باش نلصقوا فيها هي اللي حتسلكنا ديول، و bien sûr عندنا لهنا كورتكس absorbant هي اللي راح نشفوا بها البوراكه تاعنا. بسم الله نديروا la farce. بسم الله نبداو بالبطاطا، نديروا لها la viande hachée. لازم كلش يكون بارد، الا كان سخونة كارثة. شوية بصل خضر، شوية معدنوس، شوية تهريسه برك. ال fromage blanc ما حبيتش نديرها parce que الا دا بيدير les dégâts، donc évité تو في la farce. باش تهبط صديقي. الحواله الاولى فشلت، انا راح ندير واحدة اخرى، نحط ورق الزبدة، لازم نقلبها parce que من تحتها لصقت. اوب هاي لصقت. دركا الزيت نقص شوية ال température تاعها، شعلناها chalumeau ورانا نسخنو في الزيت باش نقلبها من الفوق. ما حبيتش تحمر من الفوق، donc لازم نقلبوها. حب يقول بسم الله نسيو نقلبوها. كورتكس absorbant باش نحطو فيه البوراكه تاعنا. زيد زيد صحيح. اوه بسم الله، يعني بسم الله ما شاء الله كيما كانت سلكناها الحمد لله، سلكناها راه قريب يأذن دركا باش نفطروا بها. بسم الله كسروا بها الفطار.